ولا لا ولا لا، كما يقول المثل التونسي، يا شي ما صار سفساريك والمطار اخويا. هما اللي كانوا مولية في بنا جمعية قوية، رفعنا الراية الوطنية، ما ربحنا كانت زيرية. يا حسرة على لوميرة، منتخبك السيبيرة، دفاعك كرييرة يكور مع ال adversaire. يا شعب بلادي ما تعدلك كان التنبيرة، حتى في الكورة ما عادش فما خيرة. خسرنا مع كوت ديفوار كنا فريق كبيرة، زاد جات وكورت بينا التكويرة. اوي اوي في شعب فات coupe d'Afrique، 90 دقيقة لا تكنيك ولا تكتيكة. اوي اوي 10 ملايين يسبوا فيك، مليونك وش بدريكة وانك تستنى. لا ماركة خليفة لا الحرباوي عبد النور تقول مداوي، شبيه بكيكة مجدي تراوي ناقصها كان القصداوي. بونتو المساخين فرحنا، ال arbitrage حب يرشحنا، لا كورنا ولا ربحنا، من الاولى روحنا. يا شعب بلادي ما تعدلك كان التنبيرة، حتى في الكورة ما عادش فما خيرة. خسرنا مع كوت ديفوار كنا فريق كبيرة، زاد جات وكورت بينا التكويرة. اوي اوي في شعب فات coupe d'Afrique، 90 دقيقة لا تكنيك ولا تكتيكة. اوي اوي 10 ملايين يسبوا فيك، مليونك وش بدريكة وانك تستنى فيك. كما انت كبير المنتخب التونسي، ولا لا ولا لا ولا لا. نعم فزت على الجزائر لكنك عدت الاول الى تونس. اي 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 سفساريك والنصب، هكذا يقول المثل الجزائري. اذا يا ابناء تونس الخضراء لموا الباجاجات مهما عانكم بنات، البطولة بالنسبة لكم انتهت، هزوا رواحكم وارجعوا للجمعيات. احييكم والى اللقاء في مقابله اخرى مع حفيظ الدراجي.